إيلون ماسك ومشاكله مع الايفون اللي ابل كمان يمكن تطلع منه 6 أجهزة جديدة هذه السنة، وبالتأكيد شفتوها المقارنة ما بين أهم جهازين لهذه السنة، نسخة أمريكا ونسخة السعودية. وخلونا بسم الله نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول. أبدأها على طول بتسريبات iOS 14 ونسخة البيتا حقة المطورين اللي من خلالها انكشف لنا مجموعة أجهزة كثيرة قادمة من شركة أبل. لو تكلمنا أول حاجة على نفس الآيباد برو، نسخة محسنة للآيباد برو مع 3 كاميرات خلفية. هذه الثلاث كاميرات الخلفية يمكن تجيب قدرات الواقع المعزز والواقع الافتراضي أكثر لنفس هذه الأجهزة. 3 كاميرات مع شاشة أكبر بطبيعة البرو حتمكننا من الحصول على تجربة أفضل بالواقع المعزز اللي كثير مننا أصلا ما أظن قاعد يستخدمه على الآيفون برو ماكس، رغم أنه الشاشة كبيرة، ولكن يظل شيء قادم من شركة أبل. وأيضا منتج الإير تاجز قادم ويبان لنا أنه جاي من نفس شركة أبل. الإير تاج سبق وتكلمت عليها من بعض الحلقات، هي قطع صغيرة تحطها مع أغراضك اللي حولك، بحيث أنه لو فقدت هذه الأغراض في نفس المكان اللي أنت فيه حتقدر تلاقيها. ويمكن مستقبلا مع نفس شريحة اليو 1 حتساند الأشخاص من العثور على أغراضهم حتى لو كانت بعيدة. أيضا نتكلم على سماعات فوق الأذن من نفس أبل، وهذا الأمر اللي بان ويمكن يكون أيضا بلونين أسود وأبيض. سماعات فوق الأذن تعودناها من بيتس، ولكن إنه أبل تطلع نسخة خاصة فيها من سماعات داخل الأذن، هذا الأمر اللي محتمل مع نفس التسريب. فيصير فيه سماعات زي الإيربودز والإيربودز برو اللي داخل الأذن، نسخ من أبل للسماعات فوق الأذن، ويمكن تيجي بلونين الأبيض والأسود. أيضا لو تكلمنا عن تحديث لنفس ريموت التلفزيون حق أبل، وبرضو الواتش الجديدة، ساعة جديدة السلسلة السادسة من أبل. السلسلة السادسة بتجيب معاها قراءة لمستوى الأكسجين في الدم حسب الكود اللي موجود برضو، وهذه القدرة حتيجي مع الجيل الجديد للساعات. هل هي شيء يعتمد على الهاردوير والسوفتوير أو فقط السوفتوير؟ هذا اللي حيبان معانا مع إطلاق الساعة. ليش أقول هذا الموضوع؟ علشان نعرف هل بأثر رجعي موجودة التقنية على ساعات الجيل الخامس أو لا، لو كان الاعتماد على السوفتوير مش فقط الهاردوير الجديد. وأيضا مبدأ ظهور هذه المنتجات ما احنا متأكدين أنه حيكون الحين خلال شهر شهرين. النظام الجديد والتحديث الأخير المفروض يكون نهاية السنة بحكم العادة، ولكن في تبعات كثيرة صارت على شركة أبل من الشيء اللي قاعدين عالميا نواجهه. فمؤتمرهم اللي كان المفروض على نهاية 3 بداية 4، هذا واضح اتلغى المؤتمر، وحيكون إعلان أونلاين، ويمكن أبل تخطي خطوات هواوي اللي بقولها برضو في الحلقة. فهنا إيش تسوي أبل؟ تروح تطلع لكم مؤتمر أونلاين أو فقط تحديث للمتجر وبس. حطوا منتجات جديدة، أرسلوا للإعلاميين المنتجات، وأيضا نتكلم على الخبر الصحفي، وبالتالي عرفوا العالم عن المنتجات الجديدة. أجي للمنتجات الجديدة، وش هي؟ خارج منظومة iOS 14 6 أجهزة آيفون. الآيفون السادس هو الآيفون التاسع الأقرب للإطلاق، نتكلم على آيفون 9 أو آيفون SE 2. هذا الآيفون نحمل نفس تصميم الآيفون 8، حيكون معالج أقوى وقدرات أفضل من ناحية الأداء. أما غير كذا لا تتوقعوا شيء خرافي من هذا الآيفون، إلا أنه يكون سعره اقتصادي ومناسب. وبالتالي شركة أبل تهجم على الفئة المتوسطة من المستخدمين بإيجاد آيفونات مناسبة لهم أكثر. الآيفونات الخمسة الباقية متوقعة نهاية السنة مع الإعلان الرسمي. هذا الإعلان اللي دائما بحكم العادة يكون بشهر سبتمبر، واضح أنه بيتأخر أكثر ويمكن يصير بسبتمبر، ولكن التوفر يمكن ما نشوفه إلى نوفمبر لتوفر الأجهزة بشكل عالمي. هالأمر تبعات الشيء اللي احنا قاعدين نمر عليه عالميا الحين، ولكن أيضا بسبة إيقاف المصانع لفترة، مما أخر وتيرة الإنتاج لفترة أخرى. طيب وش هالأجهزة الخمسة؟ نتكلم على سلسلة البرو، يمكن يكون لها نسختين تعودنا عليها، ب3 كاميرات، برو عادية وبرو ماكس، فحجمين شاشة أمورنا طيبة. ولكن حيكون في 3 أجهزة أخرى، واحد يبدأ ب5.7 كشاشة، وتكبر الشاشة شوي شوي ل3 أحجام مختلفة. يعني أبل لو سوت الحركة هذا شيء ما قد شفناه منه. وأكيد حيجيبوا مع نسخ البرو قدرة ال5G، ولكن النسخ الثانية هل بيكون منها شيء 5G وشيء لا؟
نعم هذا الشيء بينكشف في النهاية. وبرضه هل النسخ الثانية للآيفون 12 اللي هي ما هي ببرو هل بتحصل فقط على كاميرتين خلفية حالها حال الآيفون 11؟ هذا الأمر اللي أيضا بينكشف. حاجة ما نقدر ننكرها إنه آبل السنة هذه ناوية على إطلاقات كثير وأجهزة كثير. تبعات الأمور العالمية أخرت من وتيرة هالأجهزة، ولكن متوقع خلال عام واحد يطلع أكثر من 14 منتج جديد من شركة آبل، ما بين آيفونات وايبود وايباد، وايضا نتكلم على ماك بوكس وماك بوك بروز، ولا ننسى بعض المنتجات الجديدة من سماعات وتاجات وغيرها. سنة حافلة بالخسائر للناس اللي اصلا خلال هالسنة محافظين على قروشهم وما يبغوا يستغنوا عنها ابدا. وقبل ما اختم اخبار ابل، الاستفتاء اللي كان الحلقة الماضية، وش رايكم بموقف حكومة البرازيل اتجاه ابل؟ 61% منكم يقولوا يا مع المحكمة قرارهم صائب، و38% منكم يقولوا لا معليش كان المفروض يكون الحكم ضد ابل. فاكيد هنا نعرف انه دائما الاراء تختلف، والحقائق لما تكون قدام القاضي هو اللي يحكم فيها، وعسى الامور خير. الحين انتقل لشيء ثاني كثير ما انتظرناه، وحقائق نفس السامسونج S20 الترا بنسختين، امريكا المعالج ونسخة الشرق الاوسط. كوالكوم اكسينوس. النسختين توقعت يكون في فروقات جدا كبيرة، وصح هذا التوقع في بعض الأمور، ولكن في أشياء كانت صادمة من ناحية النتائج. فمثلا على سبيل المثال لو استخدمنا شاحن ال 25 واط وشاحن ال 45 واط، تقريبا كل الجوالين نفس الفترات لين ما يشحنوا، ولكن لما اختبرنا الرسوميات لقينا كفة الاكسينوس رجحت في النقطة الواحدة عن الكوالكوم. هذا الشيء كان متعب من ناحية المقارنة وأخذت جهد مننا، ولكن النتيجة بالنسبة لنا أشوفها مرضية ومقنعة بشكل جدا كبير. وهذه النتيجة موجودة في فيديو كامل بذكركم في نهاية الحلقة، وأيضا بتلاقوه أصلا على القناة، اللي هي معالجين الكبار يتحدون بعض. إيلون ماسك في أحد التصريحات حقته يتكلم على تقنية قاعدة تتقلص وتنكمش احترافيتها عالميا بسبب قلة احترافية نفس الأيدي العاملة مع الوقت اتجاه التقنية. هذا الأمر صرح فيه إيلون ماسك بعد استجوابه على مسألة قلة الأيدي العاملة اللي يشتكي منها إيلون ماسك، الأيدي العاملة الاحترافية في التقنية. وقال إنه أي قطاع الناس تتوقع إنه قاعد يتطور، بالذات التقنية قاعد العالم يتوقع إنه يتطور ويصير أكثر احترافية، ولكن الواقع يقول إنه قطاع التقنية قاعدة تنقص الأيدي الماهرة الخبيرة فيه بحكم توجه هذه الأيدي الماهرة الخبيرة فيه لأشياء أخرى تخصها. هالأمر ترى احنا حتى لامسينه هنا في قطاع الأعمال في نفس الإنتاج وإنتاج المحتوى. نلاقي الناس لما يكونوا محترفين في إنتاج المحتوى أو حتى لو في المونتاج محترفين بشكل جدا كبير، يقول أنا ليش أصير موظف عند أحد؟ ليه ما أصير فريلانسر أشتغل برا وأفتح لي شركتي الخاصة أو أشتغل كفرد، وبالتالي أقدر أجيب وأحقق أرباح أكثر. إلى حد ما الأمر واقعي، ولكن يظل هذا حال العالم. أرجع لكلام ماسك اللي حاول يثبت كلامه على أرض الواقع، وقال بعطيكم مثال على نقص الأيدي الماهرة. لو شفنا النسخة الأخيرة من نظام التحديث iOS 13 حنلاقي إنه في أغلاط ومشاكل جدا كثيرة. إذا نعرف إنه مع كل سنة ومع تحديثات iOS جودة iOS نفسه والنظام التشغيلي حق الآيفون قاعدة تقل. وأنا يا إيلون ماسك مستخدم آيفون وألاحظ إنه هالجودة قاعدة تقل، فهذا مثال يأكد لكم إنه جودة التقنية قاعدة تقل. اوكي، هذا المثال اللي ضربه إيلون ماسك، وعاد هنا استنى رايكم وشاركونا في نفس الاستفتاء. وعلى فكره ايضا الحلقه الماضيه سالتكم عن نفس مبدا TCL في الشاشات اللي تنطوي، ومبداهم في شاشه تنسحب كذا. 84% منكم قالوا جميله، و15% قالوا قبيحه، ما هي بمره حلوه. يظل المبادئ لما نجربها على ارض الواقع بعدين تبان النتيجه صح. وبصراحه لو فكرتوا فيها شاشه تنسحب كذا، إذا ما في شيء يسوي سبورت، يسوي سند لنفس الشاشة المفكوكة والمسحوبة، ساعتها بالفعل تحسوا في مخاطرة على نفس الشاشة. طيب الحين نرجع ونكمل إنه في عندنا مجموعة أجهزة برضو وصلت للقناة وقاعدين نسوي لكم مراجعات. نتكلم على النوفا 7i، نتكلم أيضا عن الهواوي 9X Pro. هذه النسخة اللي جت بخصائص كويسة، وسألتكم على انستغرام وسألتكم على تويتر عن الأسئلة اللي عندكم لها النسختين، فلا تنسوا أي سؤال عندكم حطوها، بالذات لو عن آب جاليري أو الدعم عن جوجل، أي شيء عطوني الأسئلة وابشروا بحلقة خاصة بسوي مراجعة مختلفة لهالأجهزة. وأيضا لو تكلمنا عن أجهزة اللابتوب ب 1500 ريال، هل هي كافية أنكم تشتروا لابتوب يساندكم في دراستكم أو في الدراسة عن بعد؟ أبشروا، المحتوى جاهز والحلقة تطلع الأسبوع الجاي بإذن واحد أحد، فخليكم دائما مشتركين ومفعلين التنبيهات.
تسريب جديد من ناحية سلسلة الهواوي P40، هذه السلسلة اللي بتجيب معاها تحسينات جدا كبيرة على مبدأ الكاميرا. إثبات من نفس التسريبات أنه في 5 كاميرات خلفية وكاميرتين أمامية، هذه الكاميرات كلها بتساند على إعطاء تجربة أفضل من ناحية التصوير. الجهاز الجديد أيضا بيكون عنده بطارية 4500 ملي أمبير أو 5000 ملي أمبير على حسب النسخ. وأيضا نتكلم على البرو والعادي أيضا موجهة للسوق عندنا وبتجينا بشكل رسمي بإذن واحد أحد. ولكن المؤتمر اللي توقعنا أنه يكون في باريس، هالمؤتمر حيصير أونلاين وحيصير في بث مباشر. من هذا البث نعرف أنه حرصنا على الأمور كلها وكل واحد في أمان وسلام. ولكن في العادة في المؤتمرات الأساسية الكبيرة دي يكون البث باللغة الإنجليزية، والمؤتمرات نفسها كنت أحضرها، ولكن بعدين صرت أسوي بث مباشر لأن أقول أعطي البث بنفس اللغة العربية أفضل وأوصل المعلومات بشكل أكبر. آخر بث فوق 300 ألف واحد حضروا لو تكلمنا على نفس مؤتمر أبل الأخير. هل تبغوني أسوي نفس الأمر وأتكلم مع هواوي ونجيب لكم نفس البث حق مؤتمر P40 باللغة العربية من عندي في الاستديو مع التعليق المباشر على كل شيء قاعد يصير، بدل ما نشوف البث باللغة الإنجليزية؟ هنا أحتاج منكم فقط تشاركوا في الاستفتاء، أعطونا لايك على الحلقة، وبإذن واحد أحد في الحلقة القادمة حيصير نقول لكم النتيجة حقتها، وهل بإذن الله بوصل لاتفاقية مع هواوي لإتمام هذا الأمر ولا لا. طبعا ليش الأمر يحتاج اتفاقية؟ لأنه نتكلم على حقوق إنتاج وأشياء أخرى زي كذا. الفترة الحالية في كثير من البدائل اللي موجودة للتقنية اللي تقدر تساندنا على تجنب المعاملات البشرية المباشرة. يعني اوكي قالوا لنا نصافح بعض، اذا الاجتماعات ما ابغى اطق لك مشوار ساعه رغم ان الشوارع فاضيه، ما ابغى اجي لك بمشوار ساعه عشان احضر اجتماع ربع ساعه، فليش ما نتبنى التقنيه؟ مجموعه كبيره من التطبيقات المتاحه وتلاقوا عندكم امامكم على الشاشه بعض هذه التطبيقات. نتكلم على زوم، سكايب، فيس تايم، نتكلم على تطبيقات سكايب بزنس، نتكلم على تطبيقات مخصصه من بعض الشركات تتيح الاجتماعات اللي تقدر تسووها اونلاين. وصدقوني من واقع تجربه يا جماعه، كثير من العملاء اعاند معاهم اقول لهم لا ما ابغى اسوي اجتماع، ما اقدر، ما عندي وقت الساعه ذي اللي اجي فيك، لا خلينا نسوي اونلاين. وبالفعل تضبط. يعني اخر اجتماع سويته كان مع احد كبار الشركات، كان على التليفون وحضرنا اكثر من شخص من الطرف الثاني وانا واحد من هنا وقاعد اسجل النوتس والاشياء ذي كلها. فعليا الاجتماع قاعد ساعه كامله، ولكن وفر علي ساعتين، ساعه روحه وساعه رجعه. يعني لو ضيعت من يومي مع روحتي ورجعتي ساعتين حيكون 3 ساعات واخذت زبده حوالي 10 دقائق من اجتماع الساعه. فمعليش، تبني التقنية جدا جميل، وحول على التقنية. هو هاشتاج طلعت عندنا في وزارة الاتصالات وتقنية المعلومات، هذا الهاشتاج شمل كثير من المبادرات اللي عندنا في المملكة العربية السعودية، وشاركونا مبادراتكم في المملكة وحول العالم العربي والعالم بأسره. إيش في عندكم شيء في التقنية موجود؟ الحلقة الجاية بيكون فيها تفاعل أكثر. والظاهر بما أننا كلنا متكين الحين في أماكننا بيوتنا، وأنا في تيك بيلز مع الأجهزة دي كلها، بما أننا موجودين زي كذا، وش رأيكم نسوي حلقات بث مباشر أكثر؟ فالاستفتاء الأخير زي ما شفتوا عندكم في الحلقة كان البث تبغوه يكون على تويتر، على انستغرام، ولا أرجع لكم ببث على اليوتيوب وكل الناس يشوفونا أكثر على اليوتيوب، ولا كلهم سوا كذا وهق الشباب يصير عليهم شغل أكثر. نهاية الحلقة كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. هنا تذكير من ناحية الحلقات اللي تقدروا تشوفوها: الألترا بنسختين الأمريكية والعادية، وأيضا عندكم جهاز الألترا ضد الميت 30 برو.